والله عندي message direct ليك انت كي سقسيتني، ام stage خلوهم tranquilles، والله العظيم. Bon، مانيش عليك، mais خلوهم tranquilles. خلاص، la liste ندارت. اللي كان حاب فلان يروح وراح، اللي ما كانش حاب فلان يروح وراح. La liste ندارت، خلوهم tranquilles، خلوهم tranquilles، puisque كاين des parasites بزاف، مصادر حصرية ومصادر news، وعندي هادي وعندي منا وعندي منا. خلوهم tranquilles. الا تحبوا الجزائر وتحبوا المنتخب، خلوهم tranquilles. هذا واش نجاوب. خلوا الناس تخدمهم. Stage داش، علاش جاب فلان، علاش ما داش فلان، علاش. خلاص، هذا هو ال groupe، هما اللي يلعبوا Coupe d'Afrique هادو يا اخي، لا ملتم. خلوهم tranquilles، ان شاء الله يفرحونا، ان شاء الله يجيبوا لنا ال titre، وهذا ما كان. Le 15 ان شاء الله يلعبوا في الماتش تاعهم. انا عندي confiance في l'équipe هادي، puisque علاش عندي confiance؟ Puisque كاين معز، c'est vrai كاين des joueurs جدد ما يعرفوش l'Afrique، mais كاين des joueurs اللي تعلموا déjà من l'Afrique. انا je pense que لازم ندعموهم، ما باليش من بعيد، puisque ال joueur كي يكون في المنتخب ولا كي يكون في اي بلاصة لازم الناس دير في بالها. هادو لما يروحوا les plateaux، لما يروحوا لهادي، اي واحد، ما نفيزي حتى واحد مهما كانت الصفة تاعو، صحفي ولا لاعب سابق ولا لاعب دولي ولا، puisque كاين ما ماشي تاع بامو يهضر على la liste. انا نشوف بلي les joueurs يشوفوا هاد الامور، وباش تهضر على واحد هكا direct تاتاكي، راهي صرات déjà في 2019. لازم يدوا الدرس. صرات، اتاكاو الناس، بعد كي داو هذوك، كي جات la Coupe d'Afrique خلاص عاودوا داروا، اللي هرب هرب، اللي قعد قعد. ما لازمش تكون هكا. هذه équipe nationale، des fois نحسوها، نحسوا بلي كاين ناس راهم حابين l'échec، ما على باليش اسباب شخصيه. ما كاش. هذه équipe nationale، c'est بلاد، c'est قلبنا يكون قاعد تما. لازم نعاونوا هاد les joueurs، لازم يشوفوا بلي الشعب راه positif وراهم معاهم مهما كانت الصفه. ومن بعد كي تخلص la CAN هذه، ان شاء الله فرحونا، انا نفرحوا كامل. ولا حنا ماذا بينا نفرحوا، ماناش حابين نهضروا على هذيك. ان شاء الله يكونوا في المستوى، ان شاء الله يكونوا تعلموا شي en Afrique، و je pense que هذا stage تاع الطوغو هذا يفيدهم اكثر واكثر.